بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من قناة عائشة وكريم. اليوم إن شاء الله ضمن سلسلة الحلويات، فالعديد من الأخوات المقربين والأصدقاء طلبوا مني نحضر لهم طرطة، فتنقترح عليهم اليوم طرطة بالحامض. مكونات جد بسيطة ورخيصة وفي متناول الجميع. فاش نقول لكم اخواتي، ما تنساونيش من اللايك وما تنساونيش من الابوني وتدقوا على الجرس باش يزداد عدد المشاركين، باش تشجعوني نقدم ان شاء الله المزيد والمزيد. فشنو عندنا اليوم؟ عندنا طرطه ان شاء الله غنديروها في هذا الحجم العائلي، يعني في هذا الحجم تاع هاد اللاطه، يعني عائليه. فالعديد تيبغي حلويات عائليه تحت طلب العديد من الاصدقاء. فشنو خصنا لهذا القياس هذا؟ ان شاء الله 250 غرام ديال الزبده، يعني زبده طريه انا استعملت متوفره عندي. بامكانك سيداتي ديري زبده مارغرين، يعني انت حره اللي في متناول الجميع، يعني اللي عندك في الثلاجه، ما تقلبيش شي حاجه تجيبها من تكلفي راسك. عندنا ان شاء الله عندنا سكر كلاصي هنايا تقريبا 200 غرام، 200 غرام سكر كلاصي. عندنا جوج ساشيات نتاع لافاني، عندنا قشرة حامضة ولا زوج حامضات محكوكين مبشورين، عندنا قرصة ملح، عندنا نقدروا نحتاجوا بيضة حتى جوج بيضات، يعني على حسب الخليط. والجميل في الامر هو اننا اليوم ان شاء الله غنستعملوا الذره. بامكانك تحضريها بدقيق الحلويات العادي، الفرص العادي، وانما اليوم ان شاء الله انا اقترحت باش نقدموها بالذره. علاش الذره؟ لحقاش تجي مرمله، يعني داك خصيون داك المذاق اللي هو بحال شكل صابلي، يعني واحد المذاق مرمل رائع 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 اختي. يعني ملي تجربيها ان شاء الله عاد تعرفي الفرق ما بينه وبين دقيق الحلويات العادي. فندوزو ان شاء الله بطريقه بالله. فوضعنا عزيزاتي هنا دقيق الذره، غنوضعوا الزبده على هذا الشكل بعد ما قطعناها طريفات، يعني وكانت بحراره ديال المطبخ. غنضيفوا سيداتي السكر كلاصي على هذا الشكل بشويه بشويه باش نخلطو، نعاودو نزيدو عاوتاني من بعد. غنضيفوا قشره الحامض باش تعطينا داك المذاق ديال الحامض، داك لاغيغ تاع لو سيترون، يعني المذاق معطر. نديرو قبصه ملح. وعزيزاتي هاد يعني الاصابع ديالنا نحاولوا نديرو الزبده، يعني ندخلوها في هاد الذره على هاد الشكل هذا، يعني باش تجي مرمله، ما نعجنوهاش وانما نحاولوا نخلطوا الكل غير بالاصابع، غير يعني عاد لي بوين دي دون، يعني هاد الصبيعات هاد القدامين غير هكذا ندخلوها نبسوها مزيان في هاد الذره باش تدخل فيها ان شاء الله، ويجينا تجينا لاباط يعني بغيزه، تجينا يعني بحال شحال مرمله، وعتجي ان شاء الله صدقوني عتجي هائله بزاف بزاف. يعني الوليدات هكا البوت، يعني الضيوف لا جاو هكا لا غفله، يعني وما فيهاش مقادير كثيره، يعني ببساطه تقدري ديرها السيده هكا تصاوب لاباط في الصباح، وفي العشيه دير يعني الصلصه الفوقانيه، وها هي عندها طاخت واجده. سيداتي فمن بعد ما ضفت دوك جوج بيضات وضفت لافاني وبديت نخلط هكا، يعني بستها هكا بيدي على هذا الشكل هذا، فان شاء الله غنديروها في الطاوه ديال الفرن. فسيداتي من بعد ما حطيتها في اللاطه على هذا الشكل بسطتها ودقتها بالفرشيط، فغندخلوها للفرن اللي سبق لي سخنته على 170 درجه. عندنا واحد ثلث ساعه وان شاء الله نجبدوها. فندوزو دابا لطريقه تحضير الصلصه. فسيداتي الصلصه او لا غرانيتور شنو غيخصنا باذن الله. انا درت اللاطه كبيره، اما انت سيداتي اللي درتي لاطه صغيره انا غيخصني 8 ديال البيضات، حيت غنفصل الصفر على البيض. اما انت اللي درتي الطاوه صغيره ف4 البيضات كافيين ليك. فان شاء الله انا عندي هنايا 8 د البيضات، فغندير الصفر بوحدو والبياض بوحدو. انت الا كانت عندك الطاوه صغيره كافيين 4 البيضات. عندي هنايا تقريبا غناخذ 3 المعالق كبار ديال السنيده. عندي هنايا 3 الحامضات متوسطين العصير ديالهم فقط. عندي هنا واحد
100 غرام او لا 5 دراهم سيداتي، ماشي مشكل، ديال اللوز مطحون على هذا الشكل بالقشور ديالو. عندي قبصه ديال الملح، عندي معلقه ديال الزبده. فسيداتي غنفصل الصفر على البيض ونعاود نطلق. من بعد ما فصلت الصفر على البياض، درت الصفر هنا والبياض هنا، ضفت قبيصه الملح من هنا ولهنا باش نطلعوا لهذا اونيج. فهنايا ان شاء الله غنضربوا بالضرب ونعاودوا نتلاقاو مع اضافه سنيده. فمن بعد ما ضربته على هذا الشكل فترجع هكا كريمي على هذا الشكل، فنضيفوا عصير الحامض. فسيداتي باش تسمعيني مزيان، انا ضفت اللوز وضفت عصير الحامض، وغنضيف هذا شويه ديال الزبده، اي معلقه، وغنتلاقاو باش نضرب دابا، وغنتلاقاو من بعد باش نحطوها في اللاطه. سيداتي من بعد ما طابنا لاطه ديالنا، فغنضيفوا الخليط على هذا الشكل ونعاودوا نرسوها واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق على حسب كل فرن عند السيده. تقصح شي شويه في الفرن ونعاودوا نخرجوها باش نديروا المورانك، نديروا داك البياض البيض فوق منها. سيداتي فمن بعد ما خرجات فهي كانت على هذا الشكل هذا، انا ضربت بياض البيض مع 2 معالق ديال سنيده وطلعوا بحال هكا بحال الثلج. فانا غنكمل هاد السواق وغندخلها الفرن غير باش تحمر غير البيض البيض، غير يقصوا العافيه ونعاود نخرجوا. سيداتي فمن بعد ما درنا المورانك ودخلنا الفران تيخرج محمر على هذا الشكل. تنتمنى سيداتي تكون في الاعجاب ديالك، تنال الاعجاب ديالك، وتنتمنى ديري لي لايك وتدقي الجرس، والى سلسله اخرى من حلويات عائشه وكريم.